الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نتابع اليوم حديثنا عن وسائل تحقيق السلام النفسي للإنسان المسلم. وأقول بداية: من الأمور التي تحدث للإنسان الكثير من القلق والاضطراب كثرة وقوعه في الذنوب والمعاصي، الأمر الذي يحزن الإنسان إلى الحد الذي يدفعه في بعض الأحيان إلى اليأس والقنوط. ومن هنا كان لابد أن نبين أن علاج هذه المشكلة يتمثل في إجراءين: الأول إجراء وقائي، والثاني إجراء علاجي. أما الإجراء الوقائي فمعناه كيف يمكن للإنسان أن يتقي المعصية، أو بمعنى آخر كيف يمكن للإنسان أن يمنع نفسه من الوقوع في الذنب. وهنا نقول: بالنظر في أحوال السلف الصالح وتتبع كلام أهل العلم نجد أن هناك علاجا نافعا يحدث للإنسان السلام النفسي ويخلصه من هذه المشكلة. هذا العلاج هو مراقبة الله عز وجل. نعم، هذا والله هو المصل الوقائي الذي يكسب الإنسان مناعة ضد المعصية. وقد يقول قائل: وما معنى مراقبة الله عز وجل؟ أقول: مراقبة الله تعني أن تؤمن إيمانا جازما بأن الله معك حيثما كنت. مراقبة الله تعني أن تؤمن أن الله مطلع على أحوالك وأقوالك وأفعالك. مراقبة الله هي مقام الإحسان الذي قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ذات يوم وقف رجل أمام سيدنا عبد الله بن المبارك وقال له: يا إمام، عظني. فقال له: راقب الله تعالى. فقال الرجل: يا إمام، وما راقب الله تعالى؟ فقال: كن أبدا كأنك ترى الله. يا لها من كلمة تكتب بماء الذهب، كلمة كافية شافية، لو طبقناها في حياتنا لصلحت أحوالنا واستقامت أمورنا. كن أبدا كأنك ترى الله. إذا صليت فكن أبدا كأنك ترى الله، إذا زكيت فكن أبدا كأنك ترى الله، إذا تكلمت فكن أبدا كأنك ترى الله، إذا أقدمت على فعل الذنب فكن أبدا كأنك ترى الله. نعم، مراقبة الله حصن يجعل الإنسان ينفر من المعصية. وكما يقولون: بالمثال يتضح المقال. يروى أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو أمير المؤمنين كان في سفر، فمر بطريق جبلي، فصادف غلاما يرعى قطيعا من الغنم، فقال له سيدنا عمر: بعني شاة من هذه الغنم يا غلام. فقال الغلام: إني عبد مملوك، لا أملك بيعا ولا شراء. فأراد سيدنا عمر أن يختبر إيمانه، فقال له: قل لسيدك أكلها الذئب. هنا نظر إليه الغلام نظرة ثاقبة وقال له: وأين الله؟ يا لها من كلمة وقعت في قلب سيدنا عمر موقعا، فبكى سيدنا عمر بن الخطاب وذهب إلى سيد ذلك الغلام واشتراه منه ثم أعتقه لوجه الله، ثم قال للغلام: أعتقتك هذه الكلمة في الدنيا، وأسأل الله أن يعتقك بها من حر نار جهنم يوم القيامة. إخوة الإسلام، هذا هو الإجراء الوقائي. ولكن ماذا لو وقع الإنسان في الذنب؟ ما هو الدواء
الذي يأخذه الإنسان إذا وقع في المعصية. هذا هو الإجراء العلاجي. نعم، هناك علاج سريع لا بد أن يأخذه الإنسان إذا وقع في المعصية حتى لا يتمدد الذنب ويسيطر على القلب، وهذا العلاج هو ضرورة المبادرة إلى الاستغفار والتوبة. فالتوبة دواء يمحو أثر الذنوب وينجو بالإنسان ويرجعه إلى ستار العيوب وعلام الغيوب. ومن هنا حث الشارع الشريف على ضرورة أن يبادر الإنسان إلى التوبة إذا وقع في الذنب والمعصية. فاستمع لقول الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول تعالى في الحديث القدسي: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أخ الإسلام، أحسن الظن بالله ولا تيأس من روح الله، فمن قصد باب الكريم لا يخيب. وتمثل موقف الإمام الشافعي ساعة الاحتضار، إذا به يرفع رأسه إلى السماء ويناجي مولاه ويقول: ولما قسى قلبي وقل تجردي جعلت رجائي نحو عفوك سلما تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. فلما مات رأته السيدة نفيسة في المنام فقالت له: ما فعل الله بك يا شافعي؟ فقال: حاسبونا فدققوا ثم منوا فأعتقوا إن قلبي يحدث ولساني يصدق كل من مات مؤمنا ليس بالنار يحرق. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من التوابين المتطهرين وأن يحققنا بمقام المراقبة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.